السلام عليكم مشاهدي قناة الحكاية من البداية. القصة ابتدت بعربية قايد فيها النار وست منهارة على جوزها اللي كان جوه العربية. جوزها اللي ناس كتير كانوا بيكرهوه وسمعته كانت مش كويسة، ولكن مع الوقت اكتشفوا أسرار غريبة وخطة جهنمية ما تخطرش على البال. نبدأ في قضية النهاردة. قضيتنا النهاردة هتودينا لتكساس بالولايات المتحدة الأمريكية في فجر يوم 18 يونيو سنة 2004. الشرطة جالها بلاغ عن عربية قايد فيها النار. الراجل اللي بلغ كان رايح شغله وبالصدفة شاف العربية والنار قايدة فيها بشكل فظيع. المطافي بسرعة راحت المكان وبدأوا يطفوا العربية. في الحقيقة الطريق اللي حصلت فيه الحادثة كان طريق ضيق وفيه مطالع ومنحنيات كتير وما كانش فيه سور على الطريق، فكان واضح جدا إن العربية انحرفت عن الطريق ونزلت تحت، خبطت في شجرة وولعت. بعد ما طفوا الحريق العربية كانت محروقة بالكامل، كانت عبارة عن حتة خردة أصبحت هيكل عربية، ومن شدة النار في أجزاء من العربية ساحت. لما وصل المحققين المختصين بحوادث الحريق كانوا مستغربين جدا من المنظر، لأن الحريق اللي حصل في العربية ده شكله مش طبيعي. المهم لما قربوا من شباك السواق لقوا جثة متفحمة، ولما حاولوا يطلعوها من العربية الجمجمة كانت متفتتة، والجزء السفلي والعلوي من الجسم كانوا مش موجودين، أصبحوا رماد. المحققين كانوا أول مرة يشوفوا جثة تكون اتحرقت بالشكل ده. عادة في الحوادث اللي من الشكل ده الهيكل العظمي بيكون لسه سليم، فكانوا مش عارفين هي ليه وصلت للحالة دي. ولكن السؤال الأهم دلوقتي هو مين اللي كان جوه العربية؟ بعد ما سحبوا العربية على الطريق واحد من الضباط قدر يلاقي الرقم المتسلسل بتاع العربية. الرقم ده تقريبا بيكون موجود في شاسيه العربية، وبالرقم ده عرفوا ان العربية كانت متسجلة باسم كاسلين ليتسي. وطبعا في الوقت ده الكل كان فاكر ان كاسلين هي اللي كانت جوه العربية، ولكن في الوقت ده المحققين جالهم تليفون من القسم بيبلغوهم ان في واحدة ست بتدور على ابنها. الست دي اسمها لوري دانييلز. لوري راحت لهم مكان الحادثة وكانت منهارة على الآخر، وقالت إن ابنها كليتون دانييلز كان دايما بياخد الطريق ده عشان يروح عندها، وقالت إن كليتون كان ناوي يجيلها البيت امبارح بالليل عشان ياخد منها شوية قطع غيار للعربية، وكان هيجيب لها معاه كرتونة كتب. وقالت إن هو فعلا خرج من بيته حوالي الساعة 11 بالليل ولكن ما جالهاش. والصبح بدري مراته مولي دانييلز كلمت لوري وقالت لها إن كليتون خرج امبارح وما رجعش لحد دلوقتي. لوري لما شافت العربية اللي اتحرقت قالت إنها شبه العربية اللي كان سايقها كليتون، وده نفس الطريق اللي دايما بياخده. بعد كده لوري كلمت مولي دانييلز مرات كليتون وقالت لها على اللي حصل، فمولي بسرعة راحت مكان الحادثة وقالت إن كليتون فعلا كان سايق عربية شوفروليه موديل 1999، وقالت إن صاحبة العربية اسمها كاثلين وإنها كانت مدياها لمولي عشان تستخدمها. فكده بقى واضح جدا إن اللي كان جوه العربية هو كليتون دانييلز. لما المحقق قال لمولي إن اللي كان سايق العربية توفى، مولي انهارت هي كمان وقعدت تعيط. فالمحقق قال لها إحنا لسه قدامنا شغل كتير عشان نقدر نأكد إن اللي كان في العربية ده فعلا كليتون. وبدأوا يدوروا في حتام العربية على أي حاجة تثبت إن ده كان فعلا كليتون. وبالفعل لقوا شوية حاجات في العربية بتثبت إنه هو. لقوا على الأرض ناحية الكرسي اليمين بقايا كتب محروقة، ولقوا كمان كاب وبقايا ملابس وحذاء. ومولي قالت إن ده فعلا اللبس اللي جوزها كان لابسه لما خرج ليلتها من البيت. وهنا كلهم اقتنعوا تماما إن اللي كان في العربية هو فعلا كليتون. طبعا مولي كانت متدمرة تماما، ولكن قدرت تتملك نفسها وتتكلم مع المحققين عن جوزها كليتون. فعرفوا إن مولي وكليتون كانوا لسه في بداية حياتهم. هي كان عندها 20 سنة وهو كان عنده 23 سنة، وكانوا عايشين في مدينة صغيرة جنب أوستن بتكساس. كليتون كان أصلا ميكانيكي، ولكن وقت الحادثة ما كانش بيشتغل. أما مولي فكانت سكرتيرة في شركة مقاولات، وكان عندهم ولد وبنت. ولكن مع الأسف مولي دلوقتي بقت أرملة وهي عندها 20 سنة بس، وكمان معاها طفلين هتربيهم لوحدها. بعد كده المحققين سألوا مولي إذا كان كليتون شرب كحول قبل ما يخرج من البيت ولا لأ، لأن ممكن يكون مثلا كان سكران وهو سائق العربية فعمل الحادثة. فمولي قالت إن هو كان بيشرب أحيانا،
ولكن الليلة دي تحديدا ما كانش شارب، وكان خارج وهو فايق. فدلوقتي احتمالية إن هو عمل حادثة بسبب شرب الكحول بقت مستبعدة. فبدأوا يدوروا حوالين مكان الحادث على أي دليل يفسر اللي حصل، زي مثلا علامات كاوتش على الأرض من فرمانة مفاجأة. ولكن الغريب إن ما كانش فيه أي علامات على الأسفلت توحي إن العربية فرملت فجأة مثلا، أو إنها فقدت السيطرة، أو حاولت تتفادى حاجة فانحرفت عن الطريق. فما كانش عندهم غير تفسير واحد للموضوع ده، وهو إن احتمال يكون نام وهو سايق، أو حصلت له أزمة صحية مفاجأة وفقد السيطرة فعمل الحادثة. فبصوا تاني حوالين مكان الحادث، في النباتات، في شكل الأرض، واللي كان واضح إن العربية ما نزلتش تحت، بالعكس دي نزلت ببطء. لو كانت نازلة بسرعة كنت هتلاقي الأرض متدمرة أكتر من كده، والحجارة متكسرة. طب إزاي عربية نازلة ببطء كده والتصادم مش قوي وتتحرق بالشكل الرهيب ده؟ وهنا بدأت الشكوك تكبر والأسئلة تكتر. هل دي كانت فعلا حادثة ولا في حاجة أكبر ورا الموضوع ده؟ الشرطة كان عندها أمل إن التشريح يفيدهم في حل اللغز ده، ولكن مع الأسف الرفات كانت محروقة بشكل كبير، واللي باقي منها كان قليل جدا، كلها على بعضها كانت حوالي 5 كيلو بس. ولما الطب الشرعي بدأ في التشريح ما كانش فيه أسنان أو أي حاجة يقدروا يستخدموها عشان يتعرفوا عليها، ولكن لقوا حتة صغيرة جدا من نسيج الرئة. وزي ما انتوا عارفين في الحرايق السبب الرئيسي للوفاة بيكون اختناق من دخان الحريق، يعني الطبيعي إننا نلاقي آثار دخان أو سخام جوه الرئة. ولكن المفاجأة إن لما الطبيب الشرعي فحص البقايا ما لقاش أي أثر للدخان، وده معناه إن الشخص ده كان متوفي قبل ما العربية تولع. فدلوقتي أصبح في احتمال إن يكون كليتون دانييلز اتقتل. وهنا بدأوا يراجعوا كل حاجة من الأول تاني، وبدأوا يتحروا أكتر، فاكتشفوا إن كليتون عنده بوليس التأمين على الحياة ب100,000 دولار. ويا ترى مين المستفيد من التأمين؟ مراته مولي دانييلز. طبعا المحققين راحوا يسألوا مولي عن الموضوع ده، فهي كانت متضايقة جدا من أسئلتهم، وكانت مش فاهمة هم ليه مش عايزين يقفلوا القضية على إنها مجرد حادثة. فكلامها ده خلاهم يشكوا فيها أكتر. ولكن في النهاية كل دي مجرد شكوك، ويمكن يكون في سر هو السبب ورا اللي حصل. وبما إني أنا قلت الجملة دي يبقى أكيد في سر تاني. المهم المحققين سألوا الطبيب الشرعي هل في أي تفسير تاني ممكن يخلي الرئة ما يبقاش فيها دخان؟ فالطبيب قال ممكن، ولكن نادر جدا إنه يحصل، ودي بتبقى حاجة اسمها فلاش فاير، بمعنى إن لما الحريق بيحصل بسرعة وبسبب الحرارة المفاجئة ممكن الحنجرة تقفل تلقائيا، وجسم الإنسان يكون بيحاول يمنع الحرارة من دخول الرئة، وساعتها الشخص ده ممكن يختنق من غير ما يستنشق الدخان. ولكن في الوقت ده التقرير الرسمي بتاع الطب الشرعي كتب إن سبب الوفاة غير محدد، ولغاية دلوقتي لسه ما تأكدوش إن الرفات دي فعلا لكليتون دانييلز. والطريقة الوحيدة اللي تقدر تثبت بيها هوية الشخص اللي كان في العربية هو تحليل الدي ان ايه. ولأن الرفات ما كانش فيها دم فأخدوا عينة من منطقة الورك، وطبعا كانوا محتاجين عينة من حد من قرايبه عشان يقارنوها بيه، فأحسن حد كان عندهم مامته، فطلبوا منها تديهم عينة دي ان ايه. وبعد ما بعتوا عينة الدي ان ايه للتحليل، المختبر قال لهم إن النتائج دي هتاخد شهور على ما تكون جاهزة. وفي الوقت ده كان عدى 3 أيام على الحادث، والمحقق المسؤول عن الحرايق قرر ياخد نظرة تانية على حطام العربية. فالمحقق قال إن عادة العربية بعد الحريق بيفضل فيها بقايا من بطانة الكراسي حتى لو كانت أجزاء صغيرة، ولكن في الحريق ده العربية كانت عبارة عن هيكل معدني. الحاجة التانية إن عادة الجسم لما بيتحرق بيكون لسه فيه شوية سوائل، شوية جلد، ولكن هنا لا في سوائل ولا في دهون. ودي كانت حاجة مش طبيعية، لأن عشان الجثمان يوصل بالشكل ده الموضوع محتاج حرارة عالية جدا لمدة 3 ساعات متواصلة، وعادة حرائق العربيات مش بتوصل للحرارة دي للمدة الطويلة دي. وكمان لما دوروا على مصدر الاشتعال لقوا إن المحرك كان سليم وما كانش فيه أي عطل ميكانيكي يكون السبب في الحريق. وعادة الحرائق بتبدأ من المحرك وبعدين بتنتقل لباقي العربية، ولكن اكتشفوا إن الحريقة بدأت من جوه العربية، ولأن الحريقة كانت ضخمة جدا فده معناه إن أكيد كان فيه كمية كبيرة من بنزين، وطبعا الطبيعي إنه هيكون جاي من تانك البنزين. ولكن اكتشفوا إن التانك موصلش للحريقة، وحتى كمان التانك ما انفجرش. طيب دلوقتي لو تانك البنزين مش هو مصدر الاشتعال، طب إيه المصدر؟ عشان يعرفوا
أخدوا عينات من أماكن مختلفة من جوه العربية وبعتوها للمعمل الجنائي عشان يعرفوا سبب الاشتعال. وفي الوقت اللي مستنيين فيه نتائج التحاليل، الناس كلها كانت بتواسي مولي على جوزها اللي راح في عز شبابه. ووقتها المحققين لاحظوا إنها علقت ورق على سربتها وبتقول فيه إنها أرملة جديدة وعندها طفلين وظروفها صعبة ومحتاجة حد يساعدها عشان ياخد باله من ولادها لما تروح الشغل. وفعلا كان في واحدة طيبة جدا من الجيران شافت الإعلان وقررت إنها تقعد مع ولادها ببلاش. وفي الحقيقة إن الناس كلهم كانوا عايزين يساعدوها بأي طريقة، وزمايلها في الشغل كانوا واقفين جنبها وكانوا بيشتروا لها الأكل ويحطوا لها الأكل في التلاجة، وكانوا كمان بيدفعوا لها فواتير الكهرباء والمية. والحسن حظ مولي إن أهل المدن الصغيرة في تكساس معروفين إنهم بيحبوا يقفوا جنب بعض، وده ساعدها قوي في المحنة بتاعتها. وفي يوم 22 يونيو المعمل الجنائي بعت نتائج تحليل العينات اللي اتجمعت من العربية، فكان في عينة منهم كانت قرب باب السواق، فالعينة دي طلع فيها آثار لسائل ولاعة. وهنا المحققين بقوا متأكدين إن الحريقة دي ما كانتش مجرد حادثة، ده حد ولع النار بالولاعة. وطبعا السؤال المهم هنا، مين له مصلحة في قتل كليتون وليه؟ هل ممكن تكون مثلا مراته عشان تاخد فلوس بوليسة التأمين على حياته؟ وهنا ابتدى المحققين يعرفوا تفاصيل أكتر عن كليتون، وفي ناس اتصلوا بيهم وقالوا هو انتوا مش عارفين كليتون عمل ايه قبل كده؟ وقالوا ان الراجل ده ليه أعداء كتير. وهنا عرفوا ان كليتون كان متهم في قضية اعتداء على بنت أسر، والمحاكمة بتاعته كانت قبل الحادث ب10 أيام بس، واتحكم عليه بالسجن 30 يوم، وكان المفروض يروح يسلم نفسه ويدخل السجن بعد تاريخ الحادث ب6 أيام بس. وعرفوا كمان معلومة مهمة، عرفوا إن بعد النطق بالحكم في المحكمة عيلة البنت كانوا في حالة غضب شديدة، ويقال إنهم كمان هددوا كليتون بالقتل. الكلام ده خلى المحققين يبصوا على القضية من زاوية مختلفة تماما. هل ممكن يكون ماضي كليتون السيء هو السبب في حادثة العربية؟ لما المحققين بدأوا يقلبوا أكتر في قضية الاعتداء، اكتشفوا إن وقتها كليتون كان عنده 16 سنة، ولكن القضية اترفعت مؤخرا لما البنت كبرت وحكت اللي حصل. وطبعا أكتر حد كان متعصب هو والد البنت، وده شيء طبيعي، وطبيعي إنه باباها يفكر ينتقم منه. فالمحققين اتكلموا مع والد البنت وحققوا معاه، ولكن طلع عنده حجة غياب قوية جدا، ولذلك استبعدوه كمشتبه فيه. ورجعوا تاني لنقطة الصفر ومفيش عندهم أي خيوط جديدة. فقرروا يبصوا وراني على مولي ويدققوا أكتر في كلامها وقصتها. فراحوا البيت مولي وبدأوا يتكلموا معاها، فبدأت تحكي لهم معلومات أكتر عن حياتهم، وقالت إن كليتون كان عنده مشكلة مع المخدرات، وإنها كانت قايله له يا تبطل يا هاخد العيال وامشي. وقالت إن هو كمان كان عنده عضية وكانت مضايقاه قوي، وكان خايف إن هو ما يقدرش يشوف ولاده تاني بسببها. وهنا مولي زي ما يكون كانت بتلمح إن ممكن يكون كليتون أنهى حياته من كتر الاكتئاب اللي كان عنده بسبب القضية. ولكن المحققين كانوا مستغربين جدا لكلامها، لأن نادرا حد يكون عايز يخلص من حياته يختار الطريقة دي. موضوع الحريق ده يعني موضوع مؤلم. كمان المحققين كانوا ملاحظين إنها باردة جدا وهي بتتكلم عنه، فكانوا مستغربين لتصرفاتها ورد فعلها. فلما سألوها هو انت مش باين ليه عليا انك حزينة؟ فردت وقالت كل واحد بيحزن بطريقته، وأنا ما بحبش أظهر مشاعري قدام الناس. مولي كمان كانت متعصبة جدا من كتر الأسئلة بتاعتهم، وكانت مش فاهمة هم ليه مش عايزين يقفلوا القضية والموضوع يخلص. ولذلك المحققين زادت شكوكهم أكتر فيها، خصوصا كمان إنها تحولت بسرعة جدا من الست الحزينة على جوزها لواحدة عندها لا مبالاة وبرود رهيب جدا، وكل همها إنهم يقفلوا القضية. فقرروا يتحروا أكتر عن حالتهم المالية، فهم عارفين إن في بوليس التأمين على حياة كليتون دانييلز ب$100,000، ولكن اكتشفوا إن شركة التأمين رافضة تدفع الفلوس لحد ما تحليل الDNA يثبت إن الرفات فعلا لكليتون دانييلز. والشيء مريب إن شركة التأمين قالت إن مولي كانت بتلح بشكل مبالغ فيه عشان تخلص الإجراءات بسرعة وتاخد الفلوس. وطبعا الكلام ده خلى الشك يزيد فيها أكتر، وإن مولي ممكن تكون ليها علاقة باللي حصل لجوزها، وهنا قرروا يحطوها تحت المراقبة. الغريب كمان إن عيلة مولي نفسها بدأت تلاحظ حاجات مريبة، وأختها ميسا راحت تبلغ المحققين. أختها قالت إنها كانت بتزور مولي في البيت، ولما دخلت غرفة النوم عندها شافت راجل نايم جوه الدولاب، فراحت قالت لمولي، فمولي ردت عليها وقالت لها استني هنا شوية خليني أروح أشوف. فدخلت وفتحت الدولاب وبدأت ترتب فيه، وعلقت شوية بنطلونات على الشماعة وخبت اللي كان ظاهر، وراحت قالت لأختها انت أكيد كنت بتتخيلي، دي بس شوية هدوم نازلة على شوية أحذية.
ولأن المحققين شاكين في مولي زائد الحكاية اللي أختها حكتها، فقرروا إنهم يتكلموا مع جيران مولي، وكان عندهم أمل إنهم يلاقوا معلومات عن الراجل الغامض اللي كان نايم في الدولاب بتاعها. فواحد من الجيران قال إن مولي بدأت تواعد واحد جديد اسمه جيك، وإنه بدأ يعيش معاها في البيت بعد حادثة جوزها بأسبوعين 2 بس. وواحد تاني من الجيران قال: أنا مش بحب أحكم على الناس، بس بالنسبة لي الموضوع ده مش طبيعي، إزاي بالسرعة دي نسيت جوزها؟ فالمحققين بدأوا يربطوا كل المعلومات اللي عندهم مع بعض: الراجل اللي في الدولاب، حبيبها الجديد، بوليسة التأمين. وهنا طلعوا بسؤال مهم: هل ممكن تكون مولي وحبيبها الجديد جيك اتفقوا مع بعض انهم يخلصوا على كليتون؟ ودلوقتي بقوا عايزين يعرفوا ايه حكاية الراجل الجديد اللي اسمه جيك. ولكن قبل ما الشرطة تبدأ تحقق بجد في موضوع جيك، جالهم نتائج الDNA بعد 6 شهور من الحادثة، والنتيجة كانت مفاجأة مذهلة. العينات اللي اتبعتت كانت مش متطابقة مع كليتون دانييلز، والأدهى من كده إن الجثة اللي اتحرقت كانت لأنثى. النتيجة كانت صدمة للناس كلها، وهنا التحريق اتقلب رأسا على العقب. فدلوقتي لو الرفات اللي كانت جوه العربية مش لكليتون دانييلز، طب فين كليتون أصلا؟ ومين الست اللي كانت جوه في العربية؟ الكل كان تايه ومحدش كان فاهم حاجة. فبدأوا يراجعوا ملفات الأشخاص المفقودين ويشوفوا لو في حد اختفى في الفترة دي، ويحاولوا يربطوا الأحداث ببعض ويعرفوا مين الست اللي توفت بالطريقة الفظيعة دي. طبعا الموضوع كان صعب جدا، كأنهم بيدوروا على إبرة في كوم قش، ومع الأسف ما قدروش يلاقوا أي ست اختفت في المنطقة خلال الوقت ده، وبالتالي ما عرفوش يحددوا هويتها. ولكن بعد فترة قصيرة لقوا خيط جديد يخص الراجل الغامض اللي مولي بتوعده. طبعا هم كانوا بيراقبوا بيت مولي، فالمحقق اللي كان بيراقب البيت شاف راجل طالع من البيت مع مولي، وبعدين دخلوا البيت تاني مع بعض. فالمحقق كان شاكك إن هو شاف الراجل ده قبل كده، لدرجة إن هو شك إن ممكن يكون كليتون هو نفسه كليتون دانييلز. وهنا المحققين بقى عندهم حالة حيرة مش طبيعية لما اكتشفوا إن جيك الراجل الجديد اللي مولي بتوعده شبه جوزها بشكل رهيب. الشرطة كانوا مش بس بيراقبوا بيت مولي، لكن كمان مكان شغلها، فشافوا مولي وهي خارجة من شغلها وساقت عربيتها لحد مكان تاني، ركنت ونزلت من العربية وركبت عربية تانية كان سايقها راجل، والاتنين راحوا سوا مطعم. فالمحقق اللي كان بيراقبهم طلب دعم. لما وصل الدعم دخلوا المطعم، وواحد من الضباط كان عارف شكل كليتون وشاف الراجل اللي كانوا شاكين انه كليتون. فالضابط راح له وسأله: هو انت كليتون دانييلز؟ فالراجل طلع رخصة السواقة بتاعته وقال له: اسمي جايكوب ألكساندر، وقال له انه هو مش كليتون وانه مجرد صديق لمولي. لما الضباط راجعوا الرخصة اتفاجئوا انها فعلا حقيقية. الرخصة دي فعلا طالعة من ولاية تكساس وباسم جايكوب ألكساندر، ولكن المحقق كان شبه متأكد ان ده كليتون دانييلز. وبناء على الشك بتاعه قرروا انهم يقبضوا على الاتنين، جيك ومولي. في الحقيقة جيك استسلم بكل سهولة، ولكن مولي انفعلت جدا واتعصبت وقالت: انتوا ازاي تقبضوا عليا؟ انا ما عملتش حاجة. الاتنين بعد ما اتقبض عليهم رفضوا انهم يتكلموا، ولكن مع شوية تحريات بسيطة اتأكدوا ان جيك هو فعلا كليتون، بس هو كان مغير شوية في شكله، كان سابغ شعره ولابس دقن، يعني كان بيحاول يتنكر، بس التنكر بتاعه يعني كان على قد حاله شوية. طبعا المفاجأة كانت كبيرة للكل، كليتون فبرك موضوع الحادثة وهو في الحقيقة كان لسه عايش. لكن السؤال المهم دلوقتي هو ليه عمل كده؟ ومين الست اللي كانت جوه العربية؟ وهل ممكن يكون كليتون قتلها وحطها مكانه في العربية؟ في الحقيقة كليتون ومولي كانوا رافضين ان هم يعترفوا، وفي الوقت ده مولي كان مقبوض عليها بتهمة إخفاء مجرم هارب. ولكن بعد فترة قصيرة المحامي بتاع مولي كلم المحققين وقال ان مولي عايزة تعترف بالحقيقة. مولي قالت ان جيك هو فعلا كليتون، بس انا ما كنتش اعرف اي حاجة عن الموضوع، هو ظهر فجأة بعد الحادثة بحوالي شهر. وقالت ان ده كل اللي تعرفه، وما تعرفش هو نفذ الخطة ازاي. بس دلوقتي هي تعتبر ما جاوبتش على اهم سؤال: مين الست اللي كانت في العربية وايه حكايتها بالظبط؟ في الحقيقة اجابات الاسئلة دي كلها جات لهم لغاية عندهم من مصدر ما كانش يخطر على البال. كليتون وهو في السجن كان بيتكلم مع السجين في الزنزانة اللي جنبه. السجين ده قال ان كليتون كان بيحكي عن اللي عمله وهو فخور جدا بنفسه وكأنه عمل انجاز رهيب في حياته. فكليتون قال له ان هو كان عنده مشكلة كبيرة جدا وعنده قضية وكان عايز يختفي من الحياة، فنبش قبره وطلع جثة واستغلها في خطته وخلى الكل يفتكر ان هو توفى. طبعا خطة في منتهى الدناءة وفي نفس الوقت شريرة جدا. المهم المحققين رجعوا لمولي تاني عشان يتكلموا معاها، ولكن المرة دي لما ضغطوا عليها مولي اعترفت ان كليتون قال لها على اللي عمله،
وقالت لهم على مكان المدافن اللي جاب منها الجثة، وبالفعل راحوا هناك ولقوا قبر شكله مش طبيعي، وكان واضح إنه هو اتفتح، وكان واضح كمان إن القبر ده لواحدة ست. وفعلا لما حفروا أول حاجة لاحظوها إن غطا التابوت كان مكسور، ولما فتحوه التابوت كان فاضي. في اللحظة اللي فتحوا فيها التابوت الكل كان حاسس بالحزن والأسى. إزاي حد يتجرأ يعمل كده؟ المهم عشان يتأكدوا إن الجثة اللي كانت في العربية هي فعلا نفس اللي كانت في التابوت ده، خدوا المخدة اللي كانت جوه التابوت وبعتوها لتحليل الدي ان ايه، ولما عملوا التحليل طلع متطابق للرفات اللي كانت في العربية. القبر ده كان واحدة اسمها تشارلوت ديفيس، ست عندها 81 سنة، اتوفت قبل الحادثة المتفبركة بحوالي 6 شهور. والست دي كانت بتعاني من إعاقة ذهنية، وعاشت طول عمرها تقريبا في دار الرعاية، وما كانش بيجيلها زوار كتير. المحقق لما راح دار الرعاية اللي كانت شارلوت عايشة فيها قالوا له إنها كانت بتترعب جدا من النار، وكانت دايما تقول إنها مش عايزة تتحرق لما تموت. عارفين انتوا بيبقى في طريقة كده للدفن، بدل ما بيدفنوهم بيحرقوهم، هي ما كانتش عايزة يتعمل فيها كده. العاملين كمان في دار الرعاية قالوا إنها وقت ما توفت جمعوا فلوس من بعض عشان يشتروا لها تابوت محترم ويدفنوها، وكانوا كلهم فرحانين وقتها إنهم قدروا يعملوا لها جنازة محترمة تليق بيها. لكن لما عرفوا إن في حد طلعها من قبرها واستغلها في الخطة البشعة دي، كانوا كلهم مصدومين وزعلانين جدا. واللي زعل أكتر إن أكتر حاجة الست دي كانت خايفة منها هي النار، فيجي واحد زي كليتون ويعمل فيها كل ده، حاجة فعلا تزعل. دلوقتي التابوت الفاضي كان دليل قوي على كليتون، ولذلك اعترف بكل حاجة، وإن هو اللي طلع تشارلوت وهو اللي ولع النار في العربية. ولكن التحقيق لسه ما خلصش، لأنهم كانوا مقتنعين إن كليتون ما اشتغلش لوحده، وإن مراته مولي ساعدته، ولكن كانوا محتاجين يثبتوا ده. فراحوا لمكان شغل مولي وأخدوا الكمبيوتر اللي كانت بتستخدمه هناك، وبعتوا الجهاز لمعمل تحليل الأدلة الجنائية عشان يشوفوا عليه إيه. وفعلا قدروا يشوفوا كل حاجة مولي كانت بتدور عليها أونلاين وقت ما الحادثة حصلت، فاكتشفوا إنها كانت بتدور أونلاين على حاجات زي عربية لما تولع توصل حرارتها الكام، إزاي أتخلص من جسمان من غير ما يفضل فيه أي DNA، إزاي أعمل هوية مزيفة ورق، إزاي أبحث عن بيانات ناس ماتت. المحققين واجهوا مولي باللي عرفوه وقالوا لها إحنا شفنا كل حاجة كنت بتدوري عليها أونلاين. وهنا مولي انهارت واعترفت بكل حاجة، وإنها كانت شريكة في التخطيط للجريمة، وإنها ساعدت كليتون يعمل هوية مزيفة باسم جيك. وقالت إن كليتون دانييلز راح للمقابر واختار قبر لحد مش بيجيله زوار كتير، وده عشان محدش يلاحظ إن التابوت اتفتح. ولما تشارلوت اتوفت لبسها هدومه وحطها في العربية وولع فيها. وأخيرا كليتون ومولي دانييلز اتوجه لهم اتهامات بالحرق العمد وانتهاك حرمة المقابر، ومولي اتوجه لها كمان تهمة التستر على مجرم. زائد كمان إن كليتون كان عليه من البداية التهمة القديمة بتاعة اعتداء على بنت. ولأن الأدلة كانت قوية جدا فالاتنين قرروا إنهم يقروا بالذنب، لكن لا مولي ولا كليتون ظهروا أي ندم على اللي عملوه. ومن أكتر الحاجات الغريبة جدا إن مولي قالت لابنها اللي عنده 4 سنين إن الراجل الجديد اللي بيدخل البيت هو شبه بابا بالظبط الخالق الناطق، بس ده مش بابا، وقالت لبابا في السماء والراجل ده اسمه جيك. المهم لما مولي طلعت على المنصة تشهد في المحكمة كان عندها كمية برود ولا مبالاة مش طبيعية، وقالت انتوا عاملين كل ده عشان واحدة أصلا ميتة. في النهاية كليتون اتحكم عليه بالسجن 30 سنة، ومولي أخدت 20 سنة. وفي سنة 2010 مولي وهي في السجن طلبت الطلاق من كليتون، وفي سنة 2016 مولي خرجت من السجن بعد 14 سنة حبس. أما كليتون فلسه لحد النهاردة في السجن. حكم الإدانة في قضية الاعتداء خلى كليتون يفبرك القصة بتاعة الحادثة، وكانوا هما الاتنين فاكرين إنهم يقدروا يبدأوا حياة جديدة وياخدوا كمان بوليسة التأمين على الحياة. ولكن دلوقتي كليتون محبوس ومولي اتسجنت وخرجت منه مطلقة. ولحد هنا انتهت قصتنا، إلى لقاء آخر، أشوفكم على خير.